من احلى الاكلات اللي احنا بنعملها، ريحته بتملى البيت كله خير وبركه، بتفكرنا بايام الزمن الجميل. تعالي معايا اقولك ازاي تطلعي طاجن الرز المعمر ما شاء الله اللهم بارك بالطريقه دي، من غير ما يكون الرز فيه معجن. ما شاء الله اللهم بارك، شايفين شكله ولا ريحته؟ ما شاء الله ماليه البيت كله زي ما قلت لكم خير وبركه. هنعمله مع بعض بطريقه سهله جدا وبسيطه قوي بقى. رز شايفين ما شاء الله الرز بتاعنا قد ايه مفلفل وجميل، شايفين ما شاء الله اللهم بارك، شايفين ما شاء الله رز مفلفل جدا. واعمل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، رز مفلفل قوي وشكله جميل جدا جدا وشهي جدا. جربيه بالطريقه دي وان شاء الله يطلع معاكي مفلفل ومش هيعجن منك. شايفين ما شاء الله ورز مفلفل جدا جدا، شايفين ما شاء الله. بألف هنا وشفا على قلبكم. اول حاجه هبتدي بيها يا جماعه، هنا عندي 4 كوبايات من الرز المصري، الرز البلدي بتاعنا. عندي 4 كوبايات من الحليب، انا بحط لكل كوبايه من الرز كوبايه من اللبن، كوبايه قصاد كوبايه. عندي هنا 3 4 5 معالق مش هيأثروا في حاجه طبعا، عادي شغال، من القشطه البلدي. القشطه اللي بتبقى على وش اللبن دي انا بجمعها وبحطها عندي في علبه في الفريزر، كل ما اجي احتاجها ما شاء الله بتبقى متوفره دايما عندي. عندي هنا زبدية، مقادير بسيطة جدا وسهلة جدا جدا، وبيطلع معاكي احلى طاجن معمر ممكن تاكليه في حياتك، زي بتاع زمان بالظبط، ريحته كده تملى البيت كده خير وبركة كده. يلا بينا نشوف هنبتدي ازاي. عندي هنا 4 كوبايات من الرز، هنزل عليهم بالحليب بتاعنا، 4 كوبايات من الحليب. ده كده عندي 4 كوبايات من الحليب، لكل كوباية من الرز كوباية من الحليب. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. وطبعا الملح بتاعك ظبطي بقى الملح حسب ما انت عايزه، انا بكتفي بنص معلقه كده. والتركايه بقى القمر اللي مش كل الناس بتعملها، ربع معلقه كده من السكر. السكر ده يا جماعه بيدي للمعمر بتاعنا لون وشكل جميل جدا، ده غير انه بيبقى ريقه مسكر كده وتحبي تاكليه ما تزهقيش منه، مش هيبقى مملح بس كده. هنقلب كده بقى الرز بتاعنا مع الملح والسكر، علشان اما اجي اكله يبقى الملح والسكر كده متقلبين في الرز كله، ما تبقاش حته مسكره حته حادقه كده. ندوب كده الرز مع اللبن مع الملح مع السكر. شايفين ما شاء الله اللهم بارك. الطاجن ده يا جماعه والله كله خير وبركه، ما شاء الله بجد. خير زمان كده وريحه زمان كده، لما بعمل الرز المعمر ده بحس ان بيتي مليان دفى كده بجد والله. شايفين ما شاء الله اللهم بارك، شايفين الشكل ده بس كده، لسه ما حطيناش اي حاجه وما استواش وشكله عامل ازاي. شايفين ما شاء الله اللهم بارك. عندي بقى هنا كوبايه من الزبادي، ماشي، نوزعها كده على وش الطاجن بتاعنا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله الله اكبر، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. شايفين ما شاء الله. وزعي كده الزبادي بتاعتنا على وش الطاجن عشان تعمل معاكي كده وش كده وتبقى ما شاء الله واخده لون حلو جدا. طبعا بقى القشطه بتاعتنا القمر دي بتخلي وش الطاجن بتاعنا احمر وجميل كده، بتديله لون حلو قوي بصراحه، تغير الطعم طبعا والدسامه. حطي بقى القشطه دي اختياري زي ما انت عايزاه، كتري تقللي دي بتاعتك انتي، بس انا طبعا بحب طاجن المعمر ده بصراحه، بيبقى دسم جدا جدا جدا، يعني احنا متعودين عليه طول عمرنا كده، معمر يعني قشطه وسمنه بلدي بقى وزعي كده القشطه بتاعتك بقى على طاجن المعمر. شايفين ما شاء الله، انا بحب بصراحه اكتر القشطه قوي، تبقى فظيعه، ده غير انها بتدينا كده لون للطاجن كده لما بتسيح على وش الطاجن كده فظيع. شايفين ما شاء الله اللهم بارك، ما شاء الله اللهم صل على النبي. ابسط واسهل من كده مفيش. شايفين، وزعي كده القشطه بتاعتك كده على وش الطاجن.
الشتا يا جماعه يعني معمر، يعني الدفى. قومي اعملي معمر كده وتدفي كده ودفي بيتك كده وعيالك ما شاء الله. هنا بقى عندي يا جماعه كده، عندك بقى زبده، سمنه بلدي، المتوفر عندك حطيه. انا بقى عندي سمنه بلدي عشان اكمل بقى ايه حلاوه للطاجن بتاعنا كده ما شاء الله اللهم بارك. شايفين؟ حطي له بقى سمنه بلدي، الزبده المتوفر عندك. الزبده بصراحه بتبقى حلوه برضو، وتحسي ان المعمر بتاعنا كده بتديله لون كده مصفر كده، رز كده دسم كده، يبقى حلو قوي. بس طبعا مش احلى من السمنه البلدي، يعني المتوفر عندك حطيه. انا عندي هنا سمنه بلدي، شايفين ما شاء الله اللهم بارك. شايفين ما شاء الله اللهم بارك. وزعي كده السمنه بتاعتك كده في الطاجن على وش الطاجن. شايفين ما شاء الله؟ مش احلى من كده. احلى طاجن معمر ممكن تعمليه والله العظيم بجد. بصوا بيفرق جدا جدا جدا. ما بحبش انا بصراحه المعمر اللي تغليله لبن بقى وزيت وحاجات غريبه كده. المعمر كده حطي لبن ساقع والرز كله تمام، وقلبي كله في بعضه وعيشي بقى وكلي. بصي احلى طاجن معمر تلاقي ريحته كده جايب اخر الشارع كده وماليه البيت دفى وخير وبركه كده يا جماعه. طاجن المعمر بتاعنا بصوا خلاص انا اعتبر خلصت، مفيش فيه اي صعوبه ولا اي مشكله خالص، سهل جدا وبسيط قوي قوي قوي. جربيه ومش هتندمي. شايفين ما شاء الله اللهم بارك. يلا بينا بقى على الفرن. وبكده بقى يا حبايبي بقى عملنا اسهل طاجن معمر ممكن تعمليه في حياتك بطريقه ما شاء الله كويسه جدا ونتيجه ممتازه. طبعا لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.